بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. بداية لا يسعني إلا أن أشكر حكومة المغرب ملكاً وحكومة وشعباً على هذا المؤتمر الجميل والقيم، والذي نسأل الله عز وجل أن يكون فيه الخير والعطاء للجميع. واسمحوا لي كوني سوري الأصل أن أشكر جلالة الملك محمد السادس حفظه الله على احتضان إخوانه السوريين ومعاملتهم معاملة المغربيين، فحقيقة إنه لشيء يثلج الصدر، وليس غريب على أهل الكرم وعلى أهل المغرب الشرفاء والكرماء هذه الأخلاق النبيلة. وأبدأ مداخلتي نيابة عن زميلي الأستاذ سامي هواربي من غرفة التجارة الدولية بباريس، حيث نتكلم عن التحكيم ومزاياه وعيوبه. فمن مزايا التحكيم السرية، حيث يسعى رجال الأعمال وأصحاب الشركات الكبيرة إلى أخفاء خصوماتهم لما تسبب لهم من إحراج كبير، وذلك عكس اللجوء إلى القضاء، حيث يكون ذلك علنياً أمام جميع الجمهور. كذلك المرونة، فاللاجئين الذين يلجؤون إلى التحكيم يستطيعون أن يختارون القانون واجب التطبيق، ويختارون المحكمين الذين يبتون في قضاياهم. وذلك إذا ذهبنا إلى الناحية الدولية، إلى القضايا الدولية، هذا يعتبر فتحاً كبيراً، بينما عندما نكون في الإطار الوطني يكون القضاء أفضل بكثير للسرعة، بينما في القضايا الدولية تكون المرونة أكثر، بحيث يختار الأجانب محكمينهم وقضاياهم والقانون واجب التطبيق. كذلك من أحد مزايا التحكيم الخبرة وحيدة المحكمين. وصراحة يجب أن لا نكون كثيري التفاؤل بهذه الميزة، فغالباً ما يتم اختيار المحكمين لتعاطفهم مع الذين اختارهم، أو لأن يكونوا متقاربين للثقافة القانونية الواحدة. حتى في المؤسسات الدولية، ففي عام 1992 غرفة التجارة الدولية بباريس أخذنا 36 حالة تم اختارت غرفة التجارة الدولية المحكم الثالث المرجح. ففي 36 حالة كانت 3 حالات فقط تم اختيار المحكم المرجح من أصول عربية. في بقية 33 حالة تم اختيارهم من الثقافة الغربية. وعند الرجوع إلى ال3 حالات وجدنا أن حالتين فقط اتفق الأطراف على اختيار المحكم المرجح، وحالة واحدة تم اختيار عربي، وكان من أصل شخص عربي ولكنه يحمل جنسية أوروبية. إذن يجب أن لا نكون كثيري التفاؤل في هذه الميزة باختيار المحكمين والحيادية والخبرة التي يتمتعون بها. من أهم مزايا التحكيم السرعة، وهذه الميزة قيمة جدا،
لكنها تصطدم أيضاً بعوائق كثيرة، وخصوصاً عند تطبيق تنفيذ الأحكام الأجنبية. فهناك حالات كثيرة للمراوغة وللعب، وخاصة التي يقوم بها أحياناً بعض المحامين المتخصصين في هذا المجال. هذه بعض المزايا، لكن تعالوا نقول ما هي ونتحدث عن المآخذ. من المآخذ إكساء قرار المحكمين صيغة التنفيذ، وهي إن شاء الله سوف تكون محاضرتنا القادمة، وسوف نتحدث فيها بالتفصيل عن كيفية تنفيذ أحكام المحكمين، ونرى كيف أن هناك حالات كثيرة للشط وللجدل ولطول أمد الدعوة، فكثيراً ما يكون اللجوء إلى القضاء أفضل بكثير من اللجوء إلى التحكيم، وخاصة عندما يكون التحكيم وطنياً. من أحد المزايا، القضاء له إلزامية في القرارات القضائية، بينما نجد أن التحكيم وخاصة إذا كان وطنياً يكون أقل إلزامية، حيث لا بد من اللجوء إلى قاضي التنفيذ. بينما عندما يكون التحكيم دولياً فيكون هناك من الأفضل أن اللجوء إلى التحكيم، وذلك بسبب اتفاقية نيويورك عام 1958، حيث تنفيذ الأحكام الوطنية لا يتم إلا إذا أردنا تنفيذ حكم دولي قضائي، لا يتم إلا باتفاقية دولية مع الدولة الأخرى، بينما الأحكام التحكيمية يتم تنفيذها بحسب اتفاقية نيويورك. ولقد وقعت على اتفاقية نيويورك 151 دولة، أي أنه يمكنك تنفيذ حكم التحكيم في 151 دولة، ويعتبر كأنك تنفذ حكماً وطنياً. عدم تمتع المحكمين بسلطات القضاة، كثيراً ما يتم اللجوء إلى القضاء لاستصدار قرار مستعجل مثل الحجز، فإنه ليس من صلاحيات المحكم إعطاء مثل هذه القرارات. أريد أن أعدد بعض الأخطاء الفادحة التي نقع فيها عند صياغة بند التحكيم. أعرف أن الوقت ضيقاً، لكن مجرد تعداد. من أهم الأخطاء هي المراوغة. انظروا إلى هذا البند، يقول: في حال حدوث نزاع يتعهد الطرفان باللجوء إلى التحكيم، ولكن في حالة التقاضي يكون لمحكمة مثلا القاهرة اختصاص حصري. مراوغة، قد نبقى في المحاكم دهراً دون التوصل إلى تنفيذ هذا الحكم. كذلك الإهمال والسهو والإفراط في التفاصيل، كأن نقول يجري التحكيم بواسطة 3 محكمين، يجب أن يكون كل منهم ضليعاً في اللغة المجرية وله خبرة 20 سنة أو أكثر في تصميم برمجيات الكمبيوتر، أو يكون أحدهما الذي سيرأس التحكيم خبيراً في النظام القانون العام. أشياء تعجيزية. الحنين إلى التقاضي، الغبن، التنبؤ بالغيب، كأن يتم تسمية المحكم باسمه الشخصي أو بمنصبه، وهذه قد يتوفى المحكم، أو قد بحسب منصبه قد يأتي شخص آخر لهذا المنصب. التفويض الغامض واللغو في الكلام. هذه مختصر عن الأخطاء التي يقع فيها صائغو
بند التحكيم. أعرف أن الوقت ضيقا، إن شاء الله في المحاضرة القادمة سوف نستكمل بطريقة أوفى عن التحكيم وطرق تنفيذه، ونتكلم عن اتفاقية نيويورك بإسهاب. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Il est vrai que la question de l'arbitrage est une question assez importante, puisque elle est très liée très souvent aux investisseurs dans des pays qui ne souhaitent pas être liés aux juridictions locales et font appel par des clauses compromissoires telles que le docteur Al-Anas a évoqué, et cela soulève des difficultés, effectivement. Je voudrais peut-être laisser à l'auditoire des questions éventuelles qui souhaiteraient adresser au docteur Anas sur cette question précise, sur l'arbitrage, pour mieux éclairer sur la question. S'il y a des questions. Bon, je crois que nous allons passer à la deuxième panel, puisque manifestement, il n'y a pas de questions à poser. Je vais inviter le juge, Dr Mohamed Ould-Cheikh Gil, à prendre la parole pour la deuxième intervention. بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أصحاب السمو والمعالي، السادة والسيدات، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية لا يسعني إلا أن أتقدم بجزيل الشكر ووافر الامتنان للدولة المغربية بلدي الثاني على كرم الضيافة وحسن الاستقبال، والشكر موصول كذلك للقائمين على تنظيم هذا المؤتمر، وأخص بالذكر سعادة الأستاذ ماجد قاروب وكل العاملين في مركز القانون السعودي للتدريب على كريم الدعوة. العرض كان هو التحكيم والوسائل البديلة لحل المنازعات، وقد أغناني زميلي المتحدث السابق عن شقه الأول المتعلق بالتحكيم، فكل ما كنت أعددته بشأن التحكيم تطرق له، ولذلك أستغني عنه وأنتقل إلى الوسائل البديلة لحل المنازعات. وقد كنت أصلاً ركزت على دوافع ومزايا اللجوء إلى الوسائل البديلة لحل المنازعات في هذا المحور. وكتوطئة لذلك أقول أنه قد أدى التطور الهائل في المعاملات التجارية في معدلات التبادل التجاري والاستثمارات والخدمات وسهولة تنقل الأشخاص والبضائع بين الدول والقارات إلى ظهور نزاعات معقدة أصبحت بحاجة ملحة إلى ظهور لقد أدى التطور الهائل في معدلات التبادل التجاري والاستثمار والخدمات وسهولة تنقل الأشخاص والبضائع بين الدول والقارات إلى ظهور نزاعات معقدة أصبحت بحاجة ملحة إلى إيجاد حلول ملائمة تتسم بالفاعلية والسرعة والتخصص لإدراك كافة أبعادها، وهو ما تعذر على القضاء العادي القيام به نظراً لكونه مكبلاً بمساطر وآجال وطعون لا بد من مراعاتها، مما حتم اللجوء إلى آليات قانونية أخرى يمكن للأطراف من خلالها حل خلافاتهم بشكل سريع وعادل مع منحهم مرونة
وحرية لا تتوفر عادة في المحاكم عن طريق إشراكهم في إيجاد الحلول الملائمة للنزاعات القائمة بينهم في جو من السرية يحفظ الثقة والائتمان المطلوبين للنجاح التجاري. هذا وتعرف الوسائل البديلة لفض المنازعات بأنها هي الآليات التي يلجأ إليها الأطراف بإرادتهم عوضاً عن القضاء العادي بغية التوصل للخلافات القائمة بينهم. وتنقسم الوسائل البديلة لفض المنازعات إلى أنواع متعددة تختلف تبعاً للأساس الذي تم الاعتماد عليه من أجل هذا التقسيم. ولعل من التقسيمات الشائعة في هذا الإطار التقسيم الذي ينطلق من ملاحظة مدى تدخل طرف ثالث أو عدم تدخله. ووفقاً لهذا التقسيم فإن هذه الوسائل تشمل ما يلي: المفاوضات والوساطة والتوفيق والتقييم المحايد المبكر والصلح ثم التحكيم أخيراً. ولذلك فلا غرو إذن أن تعرف الوسائل البديلة لحل النزاعات اهتمامات متزايدة على صعيد مختلف الأنظمة القانونية والقضائية في شتى الدول والقارات. ولهذا عملت جل الدول جاهدة لإيجاد إطار ملائم يضمن لهذه الوسائل إطارها القانوني ومن ثم تطبيقها على أكمل وجه، لتكون بحق أداة فعالة لتحقيق وتثبيت العدالة وصيانة الحقوق. كان هذا بالنسبة للتوطئة. أما فيما يتعلق بدوافع ومزايا اللجوء إلى هذه الوسائل، فبالنسبة للدوافع فأقول إن اللجوء إلى هذه الوسائل البديلة من أجل حل النزاعات بات ثقافة سائدة في جميع أنحاء المعمورة، لكونه أصبح ضرورة عصرية وحاجة عالمية، وذلك لعدة أسباب لعل أبرزها: 1. تنوع واختلاف جنسية الأطراف في العقود الدولية والاستثمارات الأجنبية والخدمات. 2. عدم وجود قضاء دولي مختص بالبت في مثل هذه النزاعات. 3. رغبة كل طرف وحرصه على تجنب الخضوع للاختصاص الوطني للطرف الآخر. 4. كون القضاء العادي يوصف عادة بأنه في أغلبه جامد ومكبل بالنصوص القانونية تحتم عليه مراعاة مجموعة من الإجراءات والمساطر والآجال قبل البت في النزاع، إضافة إلى إلزامه بالتطبيق النص القانوني الساري المفعول حتى ولو لم يعد يساير العدل والإنصاف، لأن القاضي لا يعتد إلا بالنصوص القانونية السارية المفعول. هذا فيما يتعلق بدوافع اللجوء إلى هذه الوسائل. أما فيما يتعلق بمزايا اللجوء إليها فهي تتقاطع مع ما ذكره الأخ، تتقاطع مع التحكيم في السرعة والفاعلية في البت في النزاع، وكذلك في السرية بما يحفظ خصوصية الأطراف والنزاع معا، وكذلك في محدودية التكاليف، ورابعا في المرونة نظرا لعدم وجود مساطر لا بد من مراعاتها، وكذلك في المحافظة على العلاقات الودية بين الطرفين بما يفيد المستقبل في علاقاتهما التجارية، وكذلك تقليل عدد الدعاوى التي تحال إلى القضاء، ثم أخيراً خلق بيئة استثمارية جاذبة للاستثمار. أما بالنسبة للوضع في موريتانيا ففضلاً عن إصدار مدونة للتحكيم والوساطة سنة 2000 والانضمام إلى العديد من الاتفاقيات إن على المستوى الثنائي أو الإقليمي أو الدولي، فقد سعت وزارة العدل بوصفها هي الوزارة الوصية إلى إنشاء مركز للتوفيق والتحكيم الداخلي، ثم أنشأت كذلك في هذه السنة المركز الدولي للتحكيم والوساطة بموريتانيا، وذلك في إطار دعم التحكيم المؤسساتي. كما تم كذلك استحداث مواد تنص على إمكانية المصالحة في الميدان الجزائي في التعديل الأخير لقانون المسطرة الجنائية، ونفس الشيء بالنسبة لمدونة الأحوال الشخصية، هذا فضلاً عما تضمنته مدونة الشغل من مقتضيات تتعلق بالتحكيم وإجبارية محاولة الصلح قبل عرض الملف على القضاء، وهي نفس المقتضيات التي تضمنتها مدونة التأمينات فيما يتعلق بالتعويض عن حوادث السير. هذا فضلاً عن أن القاضي له أن يعرض الصلح على الأطراف في أي مرحلة من مراحل
التقاضي. وأخيراً أقول إن ركوب قاطرة الوسائل البديلة لحل المنازعات أصبح مطلباً اقتصادياً واجتماعياً ملحاً غايته تلافي تراكم الملفات في المحاكم وإيجاد الحلول الفعالة والناجعة لمختلف النزاعات، وهو ما لن يتأتى دور العمل بجد ومثابرة على تحقيق جملة من المسائل، لعل أبرزها إصدار قوانين لتنظيم كافة الوسائل البديلة لحل المنازعات في نصوص واضحة خالية من الغموض تضمن النزاهة والسرية والحياد والاستقلالية، وتأخذ بعين الاعتبار العادات والتقاليد لكل بلد. 2. إيجاد مؤسسات وأشخاص مؤهلين للقيام بهذا الدور على أكمل وجه. 3. نسج علاقات عمل وشراكة بين رجال القانون ورجال الأعمال والمستثمرين والأسرة القضائية، بما يكفل حلاً أمثلاً للنزاعات التي تنشأ في هذا الإطار. وتبقى كما أشار الأخ إشكالية تنفيذ مقررات التي تصدر عن هذه الهيئات قائمة، خاصة إذا تعلق الأمر بالقرارات الصادرة ضد الدول. شكراً كثيراً. Merci, docteur Mohamed, pour l'exposé que vous venez de faire. Je voudrais parler de l'expérience de mon pays. Effectivement, on s'est rendu compte que pour désengorger les juridictions, qu'il était préférable aussi d'encourager l'arbitrage et la médiation. Je viens d'ailleurs à ce titre de proposer une loi aux Comores sur la médiation dans les litiges commerciaux pour désengorger les juridictions. Mais l'exposé qui vient de faire ici monsieur le juge à l'instant me fait penser à une anecdote sur l'impartialité des juges. Un grand ténor parisien, après des échanges avec le juge, un juge lui demandait si vous mettez en cause mon impartialité. Quelle a été la réponse du juge? Que je suis beau. Et le juge offusqué n'a pas compris. Où est le lien? Il a dit oui, l'impartialité, il faut la laisser aux autres en parler, mais pas de soi. Donc vous voyez la difficulté entre la relation des juges parfois avec les avocats. Et c'est une question pointue et c'est très souvent pourquoi, effectivement, l'on favorise des clauses compromissoires ou des clauses d'attribution de compétences pour permettre les règlements des litiges dans des cas pareils, surtout des litiges commerciaux. Messieurs, mesdames, je vais laisser à nouveau la parole pour ceux qui souhaiteraient intervenir, faire des observations ou éventuellement poser des questions sur la thématique ici présentée par notre frère, le juge Mohamed Ould Cheikh Jidou. Merci à vous. Le micro peut-être pour... Je l'ai. Merci infiniment pour votre intervention. Je me présente Nour Nabout. Je suis enseignant-chercheur et président d'un centre de recherche en droit de l'environnement à Genève. Vous évoquez le sujet de la médiation, l'arbitrage précisément, dans le cadre des relations d'affaires. Ma question va être très simple. Aujourd'hui, il y a des places internationales comme Genève, Paris, New York, qui sont, je dirais, quasi systématiquement retenues ou sollicitées par les investisseurs potentiels quand ils viennent, je suppose, chez vos Comores, mais particulièrement au Maroc aussi, qui est un pays où la notion d'investissement se développe et le mouvement est en marche. Mais il est certain que cette notion, cette référence aux places internationales a certainement une raison déterminante. C'est qu'on pose en amont la notion de sécurité juridique. On se dit que, dans l'hypothèse, parce qu'évidemment, il s'agit parler de clause compromissoire, il s'agit d'une clause qu'on prévoit dans l'hypothèse où un problème pourrait se poser.
Alors, la sécurité juridique, c'est bien entendu la référence, comme vous dites si bien, à l'impartialité des juges, au système judiciaire et la sécurité qu'il peut proposer. Le rôle du parquet également est souvent évoqué, toujours en revenant à cette notion d'impartialité, mais également tout le contexte lié, bien entendu, aux investissements. Donc, ma question est la suivante. Pensez-vous que demain, la place de votre pays, par exemple, ou la place du Maroc, peut et doit être une place au même titre que les places internationales? Je vous remercie. Alors peut-être que je laisserai aussi aux collègues pour me compléter. Bien sûr que ce serait souhaitable. En tout cas, le Maroc est en avance. Ils ont pris une longueur d'avance sur la sécurisation des décisions judiciaires. Il est incontestable que dans le monde arabe aujourd'hui, ou même en Afrique, la sécurité des décisions rendues, le Maroc est en avance. Et le Maroc a vocation, à mon avis, à jouer effectivement ce rôle. Vous avez parlé de ces 3 places, New York, Paris, Genève, il y a Londres, qui est la première place. Et le Maroc a vocation, effectivement, à jouer ce rôle. Nous appelons, effectivement, que dans le monde arabe, il soit développé des instances pareilles, puisque la sécurité juridique entend en amont, effectivement, une décision juste et équitable qui soit rendue, mais en aval aussi la possibilité d'exécuter une décision. La décision, un jugement obtenu, s'il n'est pas exécuté, il n'a pas de sens. Et ce jugement n'a pas de sens. Et il faut encourager dans nos pays aujourd'hui une possibilité d'institutions pareilles pour favoriser non seulement la confidentialité, telle que ça a été évoqué ici, mais la neutralité dans les transactions internationales, aussi bien dans le monde arabe, en Afrique, ou dans le monde. Je pense que le Maroc aussi a suffisamment sécurisé l'institution judiciaire. Il n'y a pas dans le monde, naturellement, la vraie justice, c'est la justice de Dieu. Nous tendons à améliorer en permanence, mais je pense que le Maroc, incontestablement, a vocation, effectivement, à jouer ce rôle. Nous allons encourager peut-être le Maroc, effectivement, à faire en sorte que ça le devienne. Peut-être que les frères ici présents voudront compléter la réponse que j'ai pu donner. شكرا جزيلا على هذا السؤال. حقيقة كما تفضلتم هناك بعض الدول الذين سبقونا في هذا المجال، وهذا ليس عيب لأنهم أقدم منا في هذا المجال. حتى نلحق بهذا الركب نحتاج إلى عدة أشياء، أولها تطوير النظام القضائي في بلادنا، وكذلك وضع القوانين، تعديل قوانين التحكيم بما تتناسب مع هذه الدولية. فمثلا في بلدي سوريا عندما تم وضع قانون التحكيم، وكنت أحد الأعضاء المشرفين على وضع هذا القانون، تم تعديل عندما أحيل هذا القانون إلى وزارة العدل، تم تعديل فقرات كثيرة منها قالوا يجب أن تتناسب مع طبيعة البلد ومع استقلالية الدولة. فهناك عدة إشكاليات في الوطن العربي عندما يضعون بعض العثرات أمام صياغة قانون دولي بحيث يتماشى مع كل القوانين ويكون مساير للنظام القضائي الدولي، وليس فقط حكراً بما يتناسب مع طبيعة الدولة. فمثلاً في القانون السوري وضعوا أهمية كبيرة للقضاء الإداري، فأي نزاع يثور تكون الدولة طرفاً فيه يتم التحكيم عن طريق القضاء الإداري. يعني وضعنا قانون تحكيم شكلي ليس له أي مكانة حقيقية نستطيع أن نطمن
نطمئن المستثمر الأجنبي لكي يأتي ويستثمر في بلادنا، أو أن يختار مركزاً تحكيمياً في بلادنا. شكراً سيد الرئيس. تفضل. Je ne sais pas si la réponse, si vous avez besoin d'éclaircissement, n'hésitez pas à prendre la parole. En tout cas, comme je disais tout à l'heure, avant que le micro soit donné, le Maroc recèle toutes les potentialités. Il y a la stabilité, la démocratie, donc il y a toutes les assurances qui peuvent être données. Et je pense que le Maroc peut être une des plus belles places pouvant jouer ce rôle dans le monde arabe. Monsieur, تفضل. شكرا سيادة الرئيس. تحدثنا بالأمس عن محور أساسي وهو ما يتعلق بآلية تكوين القاضي. المحكم هو قاضي. ما نعانيه من مشاكل في التحكيم وهي على الجانب العملي وليس على الجانب النظري كبيرة وكثيرة. هناك كثير من القضايا التي تطرح ويتم عرض الرشوة على المحكم. في أغلب القضايا بالنسبة للتحكيم تكون هناك ما بين الدولة والقطاع الخاص، الشركات. الدولة كما تعرفون تقوم على أساس موظفين، والشركات على أساس الأفراد. من يقوم بدفع الرشا للمحكمين هي الشركات، ومن يسير بالقانون هو الدولة. وفي معظم القضايا التي مرت علينا وهي عن واقع عملي قد خسرت الدولة التحكيم. لماذا؟ بسبب الرشوة بالنسبة للمحكم. السؤال هو كيف يمكن أن نعالج موضوع الرشوة بالنسبة للمحكم؟ شكرا جزيلا. C'est vrai que c'est un vaste sujet extrêmement délicat. Coluche disait il y a deux sortes d'avocats, ceux qui connaissent le droit et ceux qui connaissent les juges. Il est vrai que lutter contre la corruption implique aussi cela, faire en sorte que les juges soient réellement indépendants pour qu'ils ne puissent pas être corrompus. C'est toute la difficulté dans certains pays, en tout cas, que les opérateurs économiques ont. Là, vous avez soulevé un problème pertinent entre l'État qui perd contre un particulier, mais deux entreprises aussi peuvent être, dans ce cas, soumis dans la même cas de figure. Il faut renforcer l'indépendance de la magistrature, donner les moyens, à mon sens, et aussi sanctionner quand il y a des cas de corruption avérés. La dissuasion est aussi importante. Dans l'exemple de mon pays, on n'a pas encore institué l'arbitrage interne, puisque en droit des affaires, uniquement l'arbitrage peut se faire dans le cadre de l'Organisation de droit des affaires en Afrique francophone. Mais en interne, nous instituons la procédure de la médiation, justement, mais on n'est pas encore confronté, puisque la loi n'est pas encore adoptée. Je vais peut-être laisser aux collègues, aux frères qui sont ici présents, pour donner quelques réponses, puisque incontestablement, il a de l'expérience sur la question. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أعتقد أن فيما يتعلق بموضوع كيف يمكن أن نعالج موضوع الرشوة، أنه يعتمد في الأساس على اختيار الشخص الأمثل لهذه المهمة، الشخص اللي أهل تأهيلا سليما وصحيحا، والشخص الذي يشعر كذلك بالوطنية، أنه يمثل نظام قانوني، وأن عمله سينعكس سلبا أو إيجابا على المنظومة القانونية التي هو ينتمي إليها، وبالتالي عليه أن يغلب المصلحة الوطنية على مصلحته الشخصية، خاصة إذا كانت
تتوفر. هذا في الجانب الشق القانوني. بالشق الأخلاقي والديني الرشوة طبعا مآلها معروف، وقد تم التكلم عنها، تم التطرق لها في أكثر من آية وحديث. وطبعا المسلم ينبغي أن يكون في منأى عنها. لا أعتقد أن أي شخص مسلم ينبغي أن يقترب منها أحرى أن يمارسها. شكرا. Oui, alors, on a demandé la parole. تفضل. شكرا سيد الرئيس. عبد الرزاق العمراني، الرئيس الأول لمحكمة الاستئناف التجارية بالدار البيضاء. سؤالي موجه إلى الأستاذ الدكتور أنس من سوريا. أولا أشكر المتدخلين معا، المتدخلين جميعا على عروضهم القيمة، وأريد أن أسائله أولا أنني استمتعت بنقطة في عرض الأستاذ أنس، وهي تتعلق بالأسرار الكامنة وراء الشروط المدسوسة في العقود والتي تتعلق بشرط التحكيم. وكنت أتمنى لو أن الأستاذ أفاض في هذا الموضوع، لأنه أنا لأول مرة في الحقيقة أسمع من شخص يعني اللي هو مدير لمعهد عالي في دولة أوروبية عريقة أن هناك تكون أسرار يعني مخفية داخل الشروط التحكيمية، سواء كانت شروطا يعني مستقلة منفصلة أو شروط داخل العقود. السؤال المطروح بالنسبة إلي بحكم تجربتكم، هناك العديد من الشركات المتعددة الجنسية أو الشركات الأوروبية والغربية التي تعقد اتفاقات بطبيعة الحال تجارية مع شركات محلية في الدول النامية أو الأقل من النامية. أنا اطلعت أحيانا في بعض الإحصائيات على أن غالبا حينما يكون هناك شرط تحكيمي، وفي الغالب يكون هذا الشرط التحكيمي هو شرط تقريبا إدعاني، فعلى أنه الإحصائيات تجعل من هذه الدول يعني النامية أو الأقل نمواً دول خاسرة دائما فيما يتعلق بنتائج التحكيم وقرارات التحكيم التي تتم غالبا في هذه الغرف التحكيمية الأوروبية أو الأجنبية الدولية بصفة عامة، لا أقصد الأوروبية بالأساس. يعني في نظركم هل هذا الكلام صحيح أولا؟ وإن كان صحيحا ما هي الأسباب أو الأسرار الكامنة وراء هذا الموضوع؟ وشكرا.